هنيئا لك يا single، انت تاكل اللي تحب باللي تحب، انت محسود. خلينا نكمل ونقول لكم ال single فاش مسلكها. ال single متمتع بالتكنولوجيا خير منك ومني، على خاطر ال single مثلا تليفونه يستعمله وقت اللي هو يحب يستعمله، يكلم وقت اللي هو يحب يكلم، ما يهزش اذا ما عينوش باش ما يهزش، ما يهزش، معناها ماهوش مجبر يهز، ما عنده حتى حد يكلمه في اي وقت في اي لحظه ويلقى روحه مجبر يهز، حتى كان هو في ال toilette، oui لحظه في التواليت نخرج نكلمك. ليه؟ هو بالحق في بيت الراحة، خاطر انت تبدا مثلا عندك شكون في حياتك وتبدا في بيت الراحة وتليفونك ماهوش معاك في بيت الراحة، يبدا مثلا انت سبحان الله نسيت عليه خليته في الصالة، يا ويلك يا طول ليلك، يا ويلك منها، يا ويلك، يا ويلك.